بس وقت اللي يردم منك يقول لك شلونك؟ منين؟ من الأماية قاعدة كل ما أطلع وقالت جيبي لي فستان، شنو عندك 7 وجيبي لي فستان من عبد الله اللي يفتر علي، مين؟ وين القاه؟ ها هسه غصبا علي اخذ منه. قومي. هالبيت هسه كني بس البث قومي قومي. البث لا هي شنو؟ قومي. شا ابوك ايش قال لك؟ يباوع هذا مو اخذ البث لها يباوع لها؟ لا البث انا اروح. اخلي البث يباوع على هذني الوراي واروح؟ ايه. ها إيه. اخلي واروح لها؟ إيه، شو اسوي اروح؟ هسه يما زهراء اعطيه هي. يلا انا هسه اقضي واتصرف غير تصرفات. يلا يلا راح تعطيك اياه كافي. يلا يلا اقعد يمي تعال. امي اذا طبت المطبخ تفلش المطبخ تفلش. طقتني طقتني اصلا ما عاونتني. سأوفي البث. انا راح اقوم. يلا قومي بس تباوعين على البث قومي. اي لا انا راح اقوم، راح اقوم ابسط عبده. هي راح تعطيك اياها نقعد واسكت. يلا اذا قلت بعد احكي، اذا طلعت منك بعد كلمه واحده قلها لا تعطيه اياها. يلا بس. وعد ما انت صرتي امه. يا عبد الله يقول لي ولا واحد مره صرتي ام، سمعتن لو ما سمعتن؟ شوف يروح يذب له حكايه عليه ويخليها تزهق. اوه هذا التعب كله تعبته. شوف انا ربيني وانا الهلي، ربيني وانا الهلي، هذا التعب تعبته كله عليهم، والغربه المتغربتها، والشغل اللي اشتغله في سبيلهم. كافي عوفي عوفي يلا خلي. ايش قد مداريتهم انا؟ شفتن عبد الله؟ عبد الله ما يظل بعد يرجع لابوه. عبد الله بعد يرجع لابوه، ينحط بيه طابع ويرجع لابوه. ادري بيكيف يكيف. عبد الله يرجع لابوه، قرار اتخذته هسه ما يصير اثنين. اي عبد الله راح اردنا يم ابوه. هاي هي. يلا يرجع بالعراق يقعد يم ابوه، هم يدار ابوه، هم عينه على ابوه، يشوف ياها الطب وياها الطلع، هم يشوف ابوه يا من ينسق، يشوف رفيجات ابوه يتعرف عليهن. اي هم يسولف لنا، يقول لنا، ينقل لنا بث مباشر اذا شاف منا منا. ايش قد عمرك؟ ايش تعطيني عمري؟ ايش قد انت بكيفك ايش تعطيني عمري؟ شو تقول؟ نطب بمنفعه. تفلش المطبخ، سمعت أنا امي؟ امي قامت المطبخ تفلش المطبخ. تفلش. امي لا قالت المطبخ، القى الطباخ كله ملح، ليش ما ادري. ترشه ملح. لا ما يسولف على ابوه، يا عود يسولف على ابوه لو يحكي ابد، ولا يسولف على ابوه ولا يحكي. ايه احمد يشاهد بصمت. لا احمد نايم. ايش قال لك نايم؟ خطيه. شوف امي خطيه نايم. اي خطيه نايم. خطيه ليش خطيه؟ كان يدق مسحاه وخطيه. هي شركه يروح يقعد على الكرسي يفتر بيه منا ومنا، والتليفونات يمه، والموظفين داير ما داير، اللي يجيب له القهوه واللي يجيب له الشاي واللي يجيب له البيبسي. كان بعد خطيه منين؟ خطيه منين؟ أرد يتعب شو يتعب؟ يركض هو بس يوقع، يتعب عليه من دخيلك هاي المرة ويا وياي. بعد روحي تعبانة والله. النسيب ذيب أصلا، النسيب ذيب، لا تأمنين للنسيب. لوش مهما تكون تشوفينه حنين وطيب وزين يحبك ويحب عائلتك، لكن النسيب ذيب. أقل هيجي ماكو هيجي تطلع على البيت لو شي قبل يقولك ها ها. والله العظيم يا شايفت لك نسيب، شايفت لك نسيب حنين، شايفت لك نسيب. النسيب اللي يشوف النسابة بيهم طمع يحبهم ويموت عليهم، من يشوف النسابة ما بيهم طمع وما بيهم فايدة يصيرون دم سنونه، لا تطبي لهم ولا ترحيلهم ولا يطبوا لي ولا اطب لهم. انا هسه بيتي الله وكيل كم بيتي غير ابو زعراء، بيتي اهلي كلهم بالسماوه، ياهو اللي يريد البغداد يقعد يم ابو زهراء. اقول له عمي صدق؟ يقول لي لا لا هلا بيهم. قلت هلا بيهم، هسه هلا بيهم، ده خلي باكر عقبه تصير ما عندهم ولا واحد يريدهم. شنو يصرفون عليه؟ ما يصرفون علي، بس هو من الله، هم مو يصرفون علي، هو من الله. النسابه انت اذا نسابته عندهم فلوس محبوبين، واذا نسابته ما عندهم فلوس ما يريد اطب لهم. عود قول انكذب، قول انكذب التن، يلا قول انكذب. زهرة حباب. اي ابو زهراء حباب. اي ابو زهراء تقول له ذيك المرة تخابره تقول له يما راح اجي شو تريد اجيب لك؟ هو انا بالعراق، انا ببيتي واحمد قاعد يمي، ودت له صوتية امي بامريكا، ودت له صوتية ابو زهوره فدوه السايق. اكبر اختلافيه امي تقول السايق، ودت له message يما خلي السايق ينتظرني، السايق مالك ينتظرني بباب المطار من اجي، وش تريد اجيب لك وياي؟ ودع لها هو صوتية حجية توصلين بالسلامة، كيف شو تجيبي لي جيبي لي؟ قالت له راح اجيب لك نمنمات لصويحبتك، هي تقول له راح اجيب لك نمنمات لصويحبتك، بس لا تقول لهم زهراء، مو تقول لهم زهراء ضع وجهها ترى هاي لسان ملسونه تاكلني وتشربني. يمك هي؟ قالها لا هي مو يمي، قالت له، قالها طالعه، قالت له اي انا راح اجيب لك. يا صدق لما نجت وانا عبالي تشاقه، صدق لما نجت لانها حطت كيس مال المطار مال الطيارة، الكيس ماكو هذا اللي يحطون بيه جواريب وسماعه وهيك وصلت معجون اسنان وفرشه هيك صغيرونه مال اسنان وشني بالله بعد هاي اللي بالمطار يطون كان اياه. ها قولي لا شو ضحكتي؟ ها لانها حاطت له، لانها جايبت له من امريكا اسنان هيك يصير صغير. هذا ذول الفايخين اللي يسافرون يحطون بجياز دين بجنطهم الزغار، سيروم مال وجه مستخدم، جايبت له اياه وحاطت له، مش حاطت له بعد وياهن انتي هالقد يبته هالقد، هو كيس هالقد دوته. ها لانها شو تقول له؟ هي طبت وياه لغرفتي وانا اطبخ لهم بالمطبخ، جاي اطبخ طبت وياه الغرفة، هاك هذا لرفيجتك انطت اياه، مو تقول لها. هو على ما صبينا العشاء وتعشينا وسولفنا وما ادري شنو طبينا، انا طبيت غرفتي، قال هيفاء شوف عمتي جايبت لي. ها يمي، ها يمي يا سمعه، كان خل اسولف لك سالفة على امي والنسيب.